بكم، مرحبا بكم في مطبخ ام ديزاد. اليوم جبتكم بروتين جديد، شوفوا معايا خرجه وفرحه وفرجه عليكم. هنايا في ال jardin بداو راهم يلعبوا، شوفوا معايا تبعوا الفيديو حتى الاخر. هنا رايحين عند خويا ربي يحفظه، عندي خويا واحد متزوج، خويا الصغير يمشي متزوج، هما صغار علينا كاع وحنا شيرات الكبار. انا رايحين عنده، شوفوا صورت لكم كاع الكواليس من اللي بدينا حتى اللي جينا عليكم. هنا الزوجة تاعه مرته، شوف راهي دير، هي من الشرق الجزائري. شوف واش راهي دير في الشخشوخه، هما الشخشوخه عندهم طبق رئيسي ما تعرفوا كيما حنا عندنا هنا في وهران الطعام والرقاق وكاع، هما عندهم هادي شخشوخه الفرن يسموها. شوفوا جات بنينه تهبل، بنينه مجمره، شوفوا شابه بزاف بزاف بزاف، شهيتكم في الجنة. اللي ذاقت هذه الشخشوخه تعرفها، تعرف الذوق تاعها كي يجي داير، جات بنينه. كون تشوفوا كواليس في المطبخ تاعها، هنا كتوجد في الطاولة الفطور. شوفوا جات شابه بزاف. هذيك دارتها باللحم، هما الشخشوخه يخدموها كيما هكا، يديروها بالجوا حار وكاع، ويجمروها وكاع يفوروها وقيله ومن بعد يجمروها. شوفوا جات بنينه عسل، قولها ربي يخليك وربي يحفظك ويعطيك ما تتمنى ان شاء الله. شوفوا معايا هنايا كانت وجدتها صايرة، توجدتها في الطباسه، والطباسه هذو اللي تحط فيهم شخشوخه يجوا كبار، اللي حنا نديرو فيهم الرقاق، ما يجيش دوك الصغار. ما يشوفوا ما يجيش، هذه الشخشوخه ما تجيش في الزلافه، وما تجيش يعني في الطبسي كي داك ال plat، تجي في دوك الطباسه الكبار اللي يجوا كبار. ماشي يبان لكم هنايا الطبسي مليح، بس هو يجي كبير تاع الرقاق اللي حنا نديرو فيه الرقاق، يجي عريض وغامق من داخل. هذا هو الطبسي اللي يديرو فيه هذه الشخشوخه، ويزينوها كيما هكا بالخضره. وهذيك الخضرة كيما تشوفوا فيها طيبتها، من بعد قليتها في الزيت، حمرتها البطاطا الكروطه الكابويه هادو كاع حمرتهم في الزيت، ومن بعد عاد حطتهم زوقت بيهم بعد ما جمرت هذيك الشخشوخه. كيما تشوفوا لازم تجي كيما هكا ناشفة، تجمرها ب la sauce اللي طاب فيها اللحم والخضره. صاي راهي باينة، اللي يعرفوها يعرفوا الوصفة تاعها، راني نعطيكم بعد هكا détails. و ça y est داك الجوا حار تاني قليته في الزيت وتحطه décorer فيه هكا من فوق، داك اللحم راه محمر والبيض تاني مغلي، تقطعه كيما هكا وديره كيما تشوفوا معايا. هذه الشخشوخه تاع ناس الشرق يديروها بزاف، طبق تقليدي تاعهم في الجزائر. هنا عندنا كيما حنا عندنا الطعام والرقاق وكل شيء والبركوكس، هما عندهم هذا الطبق الرئيسي شخشوخه تتفر. هذه نظن يخدموها باليد. شوفوا وهذه اللمسة تاعها دارت فيها الزيتون هذا، انا ما عمري ما شفتها كيما هكا، هي دارت فيها هذا الزيتون جا زادها. شوفوا بنا على بنا، جات شابه بزاف، جات بنينه. الطبسي تعرفوا قداش كبير وكليناه قريب كملناه. شوفوا الشكل تاعها النهائي كي جا، بسم الله ما شاء الله. شهيتكم في الجنة حبيباتي، اللي تشهيتها تنوض تتبع واجدة كيما هكا وديرها، راه كاين كلشي في اليوتيوب. شوفوا شابه بزاف، انا كاش نهار تاني نديرها عجبتني. ها هو الشكل تاعها النهائي بعد ما كملتها وسقمتها وكلشي. شوفوا كي تجي شابه، يجي طبق كامل فيه كلشي، فيه الخضرة فيه اللحم فيه النشا اللي هي هذيك الشخشوخه بالعجين كيما نقولوا، فيه خضرة فيه اللحم فيه كلشي، طبق كامل صافي. هذا ما ديروا معاه حتى حاجة واحدة اخرى. كيما هي دارت مع شوية سلطة وتنتكلم على اللبن، حطتها هنا مع اللبن، دارت jus وليمونات وكاع، بصح هي تنتكلم على اللبن. شوفوا جات روعه بنينه بالبزاف. انا كليتها خطره، وهذه المرة الثانية اللي ناكل فيها عندها، خطره كليتها عند واحد اخرين ناس ثاني من الشرق، وهذه المرة الثانية اللي ناكل فيها عند مرت خويا ربي يحفظها. كيما قلت لكم هي تنتكل باللبن كيما هكا مع اللبن، شغل هي تجي طبق كامل دسم، هي باللبن هو اللي يتكل معاها غاية، ما تضر في l'estomac ما والو. شوفوا كلينا حتى ما قديناش ما نضرينا ما والو، جات شابه بنينه بالبزاف. وهنا كان كيما هكا الطبق هذا درتها هي والسلطة، شوفوا جات تحفة. من بعد كيما فطرنا وريحنا وكملنا تاني تقهوينا. شوفوا قهوة ولاتاي، بسم الله ما شاء الله، كلش في بلاصته، كلش شباب كلش متحوف الله يبارك. شوفوا من تجيكم حبيبات، شوفوا نقول لكم، من تجيكم فرحه، اي فرحه اي حاجة تتلاقاو وتتلموا نتوما والعائلات نتاعكم ولا خواتاتكم ولا عائلتكم، بدوها نصيحة مني. شوفوا profitez au maximum، profitez au maximum من العائلات نتاعكم. من تتلاقاو ما تقعدوش تتلاوموا، ما تقعدوش هكا انتي درتي لي، انتي قلتي لي، انتي ما عيطتي، لا. شوفوا فرحوا، زعقوا، ضحكوا، profitez au maximum. في اللمة تاع العائلة، لاخاطش باغي يجي واحد النهار باغي تنقطع ديك اللمة وتولي ما كاينش. كيما اللي عندها ولد ربح sixième ولا بنت sixième، BEM، bac، فرحي يا فرحي، ما تقارعي حتى الواحد باغي يفرحك، فرحي داك النهار ما كاش اللي باغي يعاود يرده لك فرحة ولدك ولا بنتك ولا ما تقطعيهاش. كيما يقولوا من يجوا الاحزان، شتو كي نحزنوا كل شيء، اما من يجوا الافراح تاني لازم نفرحوا، ما تراطوش الفرحة. انا نقولها لكم دوها من عندي، ما تراطوش الفرحة parce que دي الدنيا واعرة بزاف. كيما تشوفوا معايا القهوة هاي وين قهوة كحلة، حنا عائلة كيما تشوفوا الكيسان كاع معمرين بالقهوة كحلة، هي دايرة قهوة بحليب ودايره لاتاي، حنايا نشربوا قهوة كحلة جات شابه خفيفة وشكرناها على القهوة. طيبتها شوفوا علامة، ما ثقيلة ما خفيفة، شربنا جوج كيسان ولا ما شاء الله. الله يدومها خير ان شاء الله ويدومها لما وخليهم صحتهم يدومهم من المؤمنين على كما قال لك في ديك الدار، ويكثر عليهم البنات والبنين ويكثر لهم المحبة ان شاء الله يا ربي. كما تشوفوا حبيباتي كانت هذه قهوة تاعنا ولاتاي والسفنج حامي شباب. انا مجمعين كاع حنا، خويا، مرت خويا، شيرات، ولادنا ملهيه. شوفوا الضحك زعاقة علامة ما شاء الله اللهم بارك. اللي عندها عائلتها راهي profiter فيها ال maximum. كما تشوفوا حبيباتي هنا قريب يكمل la vidéo، ما تنسونيش حبيباتي بال j'aime، خلوا لي تعليق تحت على عجبكم la vidéo والتشجيع، شجعوني ديروا لي abonner باش يوصلكم كل جديد، من ندير فيديو جديد يوصلكم تلقائيا حبيباتي. وخلوا لي تعليق تحت يشجعني. كما تشوفوا لا عجبتكم حطت عملت اخي شجعوها نتوما تاني. شنو نقول لكم حبيبتي؟ السلام. السلام عليكم في المطبخ ماما.